السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنتكلم عن مشكلة الكورسات اللي بتخلص في شهر، بغض النظر عن انت بتتعلم برمجة، شبكات، جرافيك اي تي، اي حاجة في الدنيا. في بعض الكورسات التقيلة في المجال اللي ما ينفعش تخلص في شهر. في كورس زي البايثون، زي السي بلس بلس، زي الجافا، زي السي شارب، زي الجافا سكريبت، كل الحاجات دي ما ينفعش تخلص في شهر. هو يعني ايه ما ينفعش تخلص في شهر؟ مذاكرة الكورس وان انا اتفرج عليه وافهمه ممكن تخلص في اقل من شهر. الله، طب ما انت بتقول ما ينفعش في شهر. لا، مذاكرة الكورس انك تتفرج على الفيديو وتفهمه وتقول اللي قدامك ده شرحه جميل وفهمته هو قال ايه، دي ممكن تاخد اقل من شهر. ليه؟ لانك ممكن تشوف الفيديوهات كلها ورا بعض وكل فيديو يتعرض قدامك هتفهمه. جميل، طب مش انا كده خلصت؟ لا، فرق شاسع بين انك تخلص الكورس وبانك تتعلم المادة. التعليم مش عبارة عن مشاهدة كورس بس، التعليم عبارة عن تجارب وبحث وتزويد معلوماتك وتطبيق عملي، وانك تستخدم الحاجة بأكتر من طريقة، وانك تربط الحاجات دي كلها ببعض. خليني اشرح لك المشكلة. عندنا دلوقتي تايم لاين، خط زمني للمرحلة اللي انا هتعلم فيها برمجة. النقطة الأولى في الخط الزمني دي، دخلت وأنا بتعلم لغة برمجة، مثلا لغة برمجية معينة أيا كانت إيه هي، لقيت أول حاجة عندي مقدمة عبارة عن شوية معلومات ما فيهاش حاجة تتحفظ ولا حاجة تتجرب ولا حاجة يعني محتاجة أصلا فهم، مقدمة بس بيعرفنا يا داخل على إيه. النقطة دي ما عندناش فيها مشكلة، وعلى طول بنروح على النقطة الزمنية اللي بعدها. النقطة اللي بعدها بدأ الشخص يشرح لي حاجة اسمها variables أو متغيرات. أنا ما عنديش أي خلفية برمجية، الحاجات دي كلها جديدة كليا عليا. جميل قوي. دخلت اتعلمت المتغيرات، فهمتها بنسبة قد ايه؟ 100%؟ لا، 500%. جميل قوي. انا عارف انت مش بتبالغ، انت بتتعلم من انستراكتور كويس ومحترم وفهمها لك بنسبة 500% فعلا. هو كده عمل اللي عليه وسلام عليكم، المفروض يعني يديك شوية نصايح، بس هو كده عمل اللي عليه. كده انت خلصت؟ انا كده فهمت، بس لسه ما خلصتش. هنا الناس اللي بتخلص الكورس في شهر بتعمل ايه؟ بتروح فورا على النقطة الزمنية اللي بعدها، اللي هي انه رايح يتعلم الفانكشن. بعد المتغيرات مثلا دخل يتعلم الفانكشن. هتقول لي طب في مشكلة؟ في مشكلة كبيرة جدا. لما تروح عند الفانكشن في الحقبة الزمنية دي، الفانكشن بتتشرح لك، هتفهمها وهتفضل موجودة في دماغك لانك دلوقتي ان اكشن، انت موجود في الموضوع دلوقتي. بالنسبة يا باشا للمتغيرات، لا لا، سلام عليكم، دي انتهت خلاص. انتهت خلاص. طب انا فهمت الفانكشن، اعمل ايه؟ على طول نروح النقطة الزمنية اللي بعدها واتعلم حاجة زي اللوب بعد الفانكشن. جميل قوي. فهمت اللوب؟ بنسبة 900%. الراجل بيشرح لي كتر خيره. جميل قوي، يعني كله تمام في اللوب. ده انا اصلا موجود في الحقبة دي دلوقتي، يعني انا كرنتلي او انا يعني حاليا ان اكشن اهو، زي ما بيقولوا انا في الموضوع دلوقتي حضرتك. بالنسبة للفانكشن، لا لا، نسيتها خلاص. بالنسبة للفاريبل، ياه ده انت قديم قوي، ده انا نسيتها من ايام حرب المعيز. لانك اصلا ما مشيتش بالطريقة السليمة. لو مشيت بنفس طريقتك دي، احتمال تخلص الكورس في اقل من شهر، مش في شهر ولا حاجه، على فكره في اقل من شهر. انت كده خلصت الكورس لكن ما تعلمتش. التعليم وتخليص الكورس فرق السما من الارض بينهم. طيب، المفروض اعمل ايه بقى؟ انا كده عرفت ان انا ماشي غلط، المفروض اعمل ايه؟ في النقطة الزمنية الأولى اللي فيها مقدمة، يا سلام لو أنت تقرأ عن الكلام اللي هو بيقوله ده. مقدمة خد شوية معلومات كمان تعرف أنت داخل على إيه. دخلنا النقطة التانية، الشخص بيعلمني المتغيرات، عمل اللي عليه وكتر خيره وجزاه الله خير وفهمني. فاضل بقى إن أنا أجرب، فاضل إن أنا أبحث، أزود معلوماتي، أخلي مخي يتعامل فترة مع المتغيرات دي، عشان بعد ما أفهمها بنسبة 100%، مش هقول لك 900، يفضل حافظها ومخليها جاهزة للوقت اللي أنا هستخدمها فيه. خلصت كده؟ تطبيقات عملية وامثله، وتشوف الناس بتستخدمها فين وتقرا عنها كتير جدا وتستخدمها فتره، على الاقل اسبوع مثلا تستخدمها كتير عشان تفضل في مخك وتستدعيها في اي وقت. ما تسيبهاش لمجرد ان انت فهمتها، مجرد ما تفهمها تجري هتنساها لانك ما تعاملتش بيها. لو طبقت المبدأ ده في الحياة هتلاقي ان الكلام ده حتى في الحياة صح. الشخص اللي انت سلمت عليه وجريت مش هتفتكر اسمه، غير الشخص اللي انت قاعد معاه يوميا في الشركه. ازيك يا محمد؟ عامل ايه يا محمد؟ خنقت امنا يا محمد؟ كل شويه بتقول اسمه، فانت خلاص حفظت اسمه. لكن انت السلام عليكم، اسمك ايه يا محمد؟ خلاص، وسبته فتره هترجع تنسى اسمه. ده منطقي يعني. طيب، نروح بعد كده على الحقبة الزمنية والنقطة الزمنية اللي بعدها، واروح اتعلم الفانكشن. كده انا نسيت المتغيرات؟ لا، مستحيل انساها، وكمان مش هدي فرصة لنفسي ان انساها. ازاي؟ بان انا اخليهم متصلين، اربط تعليم الفانكشن بالمتغيرات، يعني افضل استخدم المتغيرات وانا بتعلم الحاجة اللي بعدها. هتلاقي نفسك الحاجة دي قدام عينك، انت لو حاولت تنساها اتحداك مش هتعرف، لانها دايما قدام عينك.
زي شخص زمان سالني هو انا المفروض احفظ الكلاسز دي كلها اللي في الفريم ورك. كان بيتعلم فريم ورك معين في كلاسز، بتكتب اسم الكلاس ينشئ لك عنصر كده في تصميم الويب. مش موضوعنا لو انت مجالك بعيد عن البرمجه، بس انا بفهمك الفكره. الشخص بص على اسماء الكلاسز لقاها كتيره جدا واتخض. قلت له كل كلاس من دول هتستخدمه 5-6 مرات، خلاص يا باشا ثبت في دماغك. سبحان الله بعد فتره ما بقاش يفتح الموقع اللي فيه الدوكيومنتيشن نهائيا، لانه حفظ اسماء الكلاسز دي كلها. هي نفس الفكره. بعد ما نخلص الفانكشن ونروح المرحله اللي بعدها نتعلم حاجه ثالثه، هتروح موظف المتغيرات والفانكشن مع الحاجه الثالثه، وهلم جرى وتكمل حياتك على كده. هتلاقي التايم لاين بتاعك كله مربوط ببعضه، والحاجه هتاخد وقت طويل بس هتطلع تقول انا اتعلمت مش خلصت الكورس. شكرا يا شوية.